ولدها ما كان يتكلم. راحت لعجوز في بيشة اسمها خبيزة، وبعد ما طلعت من عندها انصدمت إن ولدها الثاني صار ساكت. ولما ودته للشيخ قال لها الولد وين كان؟ الولد ساكن في قبيلة كاملة من الجن. حياكم الله. عبد الله عمرها 35 سنة، متزوجة وعندها ولدين. الكبير عمره 5 سنوات واسمه فواز، والصغير عمره 3 سنوات واسمه فيصل. زوجها موظف في الأحوال المدنية، وهي مدرسة مرحلة ابتدائية. حياتهم كانت سعيدة وساكنين في مدينة المجمعة. ولدها فواز كان يتكلم بشكل طبيعي، لكن عنده شوية ثقل في الكلام، والكثير مو ملاحظينها، إلا الأم ما هي مرتاحة. راحت أكثر من مرة إلى أطباء وأخصائيين، وقالوا حالته كويسة، يحتاج بس جلسات نطق وتخاطب، ومع الوقت بتختفي الأعراض اللي فيه. وفعلا بدأوا يعالجونه من يوم كان عمره 4 سنوات، لكن التحسن كان بطيء. وهي مع ولدها في إحدى الجلسات كانت تسولف مع أم منيرة، اللي هي أم لطفل ثاني تعرفت عليها في المركز الطبي. قالت أم منيرة نصيحة يا أم فواز، لا تخلين ولدك كذا، ترى السنة الجاية بيدخل المدرسة وتعرفين الأولاد يعايرون بعضهم. ردت الشكوى لله، ما بيدي شيء إلا سويته. قالت أم منيرة في عجوز مشهورة في بيشة اسمها خبيزة تعالج، ما تعرفينها؟ أم فواز قالت لا والله أول مرة أسمع فيها. قالت أم منيرة في ناس ودوا أولادهم عندها ومن أول جلسة طلعوا يتكلمون ما فيهم شيء. قالت أم فواز والله يا أختي ما أقدر أعطي ولدي أي أدوية شعبية، وأحس إن ما عندهم فايدة. قالت أم منيرة خبيزة ما تعطي أدوية، طريقتها في العلاج تضغط بصبعها داخل فم الولد وخلاص تقول لك مع السلامة. سبحان الله، يدها فيها بركة من الله. ولعلمك ما تطلب فلوس أبد، إذا أنت حبيتي تعطينها من عندك أو ما راح تطلبك شيء، لأنها تعالج لوجه الله. أم فواز كانت منبهرة بس ما كانت متحمسة لهالكلام. ولما رجعت البيت فتحت جوالها وبدأت تبحث في جوجل عن خبيزة، وفعلا لقيت كلام كثير عنها وتجارب ناس كثيرين يمدحونها. راحت سريرها وقعدت تفكر ليش ما أودي ولدي الخبيزة، ما راح تكلفنا شيء ولا راح تعطيه أدوية، ممكن الله يكتب على يدها الشفاء. وفعلا الفكرة دخلت في راسها، بس باقي عندها مشكلة كبيرة، زوجها أكيد ما راح يوافق، لأن حتى مع الأطباء يقول الولد ما فيه شيء، ما يحتاج تودونه للدكاترة. كيف إذا قالت بتروح لمعالجة شعبية في مدينة بيشة تبعد عن المجمعة حوالي 800 كيلو؟ جلست تفكر كيف تفاتحه في الموضوع وكيف تقنعه، لأنها متأكدة 1,000,000% راح يرفض. وفي أحد الأيام كانت في المركز الطبي مع ولدها وتسولف مع أم منيرة. قالت لها تصدقين قريت عن خبيزة وقلبي انشرح لها، بس مشكلتي أبو فواز لو قلت له بيذبحني. قالت لها أم منيرة الرجال كلهم كذا، ولو نطاوعهم كان أولادنا قد ماتوا، لكن أنتي شوفي متى يكون مرتاح وفاتحي في الموضوع، ما فيها شيء، هذا عشان ولدكم. قالت أم فواز هو دايما زعلان، ما أدري متى ألقاه مبسوط. قالت أم منيرة تبغين نصيحتي؟ إذا هو يشجع فريق كورة وإذا فاز فريقه بيكون مبسوط، وقتها قولي له لي طلب عندك يا أبو فواز لا تردني، وقولي إنك بتروحين مع أخوك وما يحتاج يتعب نفسه. قالت أم فواز ذبحنا بالهلال وبعد بكرة مباراة الهلال والنصر. قالت أم منيرة ممتاز، خلاص هذه فرصتك، والهلال بيفوز إن شاء الله زي العادة. وفعلا أم فواز رتبت للموضوع، ويوم المباراة كانت تدعي الله إنه يوافق وتروح تعالج ولدها. جهزت له الشاي والقهوة والمكسرات، وفعلا فاز الهلال، وكان أبو فواز بيطير من الفرح. وليلتها كان أبو فواز سهران على الجوال يتابع تويتر. قالت أبو فواز لي طلب عندك بس ما تردني. قال ابشري بس إذا أقدر عليه. قالت له ولدنا فواز بيدخل المدرسة السنة الجاية وانت عارف حالته، كيف بيقدر يدرس مثل الأولاد؟ قال أبو فواز يا بنت الحلال من الآخر إيش طلبك؟ قالت أبغى أوديه عند معالجة اسمها خبيزة، وحكت له السالفة كاملة. قال لها
أنت تعرفين رأيي في هذا الموضوع من أول، وأدري إنك حريصة على صحة فواز، وأنا ما صدق ذول المشعوذين ولا أروح لهم. قالت أنا بكلم أخوي عبد الله يروح معاي، بس تكفى لا تردني ولا تخليها في خاطري. قال خلاص استخيري ربك والله يعينك. كلمت أم فواز أخوها وقال لها ابشري بس نسافر يوم الخميس بعد الدوام مباشرة، وبنرجع السبت لأن عندي دوام. قالت خلاص كويس ما في مشكلة. وفعلا جاء يوم الخميس واخذت معاها أولادها الاثنين فواز وفيصل وسافروا إلى بيشة. وفواز كانت بتطير من الفرح ومتحمسة، ولا تدري إن اللي بيصير لها كارثة ما خطرت على بالها. انتهى الجزء الأول من القصة، يا رب تكون أعجبتكم، وراح نكمل معكم القصة في الجزء الثاني قريبا. تابعونا ولا تنسون اللايك. مع السلامة.